عالسلامة ومرحبا بكم في وصفة جديدة. اليوم رجعت لكم بروسيت متاع لو فلون باتيسيي مكون من فون دو تارت وفوقه لاباري دو فلون. المطعم باش نعملوه اليوم هو مطعم فاني. يلا مع بعضنا نبداو من المرحلة الأولى. المرحلة الأولى اللي هي تحضير البات اللي هم نسميوها بات فرونسي. باش نستعملوا الميثود اللي عيطولها كريماج. باش ناخذوا زبدة 90 غرام زبدة، ماذا بكم تكون طرية كيما هكا كيما تشوفوا. حطوها في البول وتزيدوا عليها السكر كالعادة. نحط لكم المقادير الكل في صندوق الوصف. دونك اول حاجه نبداو نخلطوا السكر والزبده مع بعضها، ونزيدوا عليها عظمه واللي هي لازمها تكون على الاقل 48 غرام. باش نتعداو ونحضروا الفرينه نتاعنا. ديما الفرينه قبل ما نستعملوها لازمنا ديما اون لا تميز. دونك هوني 150 غرام فرينه من نوع 55. الملح حطيت 3 غرامات كالعاده. تشوفوا الميزان اللي نستعملو ديما في صندوق الوصف، نحط لكم كل شيء فيه. دونك هذه الفرينه نتاعنا نعملوا فيها حفرة صغيرة هكا. باش ناخو هوني حاجة نسميوها باش ناخو هوني سكون ابل اون كورن اللي باش تعاوني باش نلم البات نتاعي. نحط الخليط نتاعي الكل في الوسط ونبداو. الوغ كيفاش نخدموا على البات؟ il faut savoir اللي البات فرونسي ما تحبش لازم الخدمه برشا نتاع الجلوتين. لازم نخدموها بالفاصون هذيا. نجيبوا الفرينه وندخلوها بشويه بشويه من غير ما نمسوا بيدينا، من غير من ندعكوها. اوب اوب اوب. حتى لين تطلع منها. شفتوا تبدأ تتلم بشوية بشوية. شوفوا بدأت تتلم هكي من هكا. باش نعطيوها نلموها من هكا. نعملوا لها ضربتين بالبوم نتاع يدكم، بالوسط نتاع يدكم هذه. نعملوا 1 2 و3 هكا. هاو ملازمهاش تخدم اكثر من هكا البات نتاعنا. شوفوا ديجا بدات تتلصق خاطر الزبده شفتوا سي. هاي البات نتاعنا حاضر. دونك توا باش نحطوها بابي فيلم اليمونتير. جوست اذا بينا نطرفوها شويه من هكا في يدينا باش تنجم نحلوها من بعد بلو فاسيلمون. ناخذوا بابي فيلم اليمونتير نحطوها
هكا نلفو عليها نزيدو نطرحوها شويه كنجمو نرجعو عليها البابيفيم نتاعنا وندخلوها ترتاح اقل حاجه نص ساعه في الكونجيلاتور. دونك البات نتاعنا هيا ندخلوها للكونجيلاتور نص ساعه اقل حاجه. تنجموا تحضروها وتخليوها ليله كامله على راحتكم، لازمها تبرد باش نجموا من بعد نحلوها فاسيلمون بسهوله تامه. يلا نتعداو للمرحله اللي بعد، نخليوها هي في الكونجيلاتور وتوا باش نشوفوا كيفاش باش نعملوا الناباج نوتر واللي هو الناباج اللي نزينوا بيه لا تارت في الاخر. توا باش نعداو لمرحله تحضير الناباج نوتر اللي باش نستعملوه في التارت لو فلون باتيسيي ولا اي تارت اخرى باش نعملوا فيها من فوق اللمعه اللي تجينا فوق الكاتوات فوق لي فروي اللي عندنا. الناباج نوتر نستحقوا 150 غرام ماء، نستحقوا 150 غرام سكر و7 غرامات من الجيلاتين. هوني خديت دي فو دو جيلاتين بوفين ومعهم الأروم دو فاني باش نعطيو شويه النكهه نتاع الفانيليا في الناباج نوتر نتاعنا. دونك اول حاجه نبداو نعملوها اللي نذوبوا السكر نتاعنا وسط الماء. اول ما كمل ذاب السكر نتاعي في الماء نخرجه نحطه على جنب. حاجه نجم نزيدها تاو مادام هو سخون باش نحط فيه شويه فانيليا. حطينا فيه لاغون تاع فانيليا. ونخليوه يبرد شويه قبل ما نحطوا الجيلاتين. والجيلاتين لازم حاجه نعرفوها اللي كي نستعملوا احنا جيلاتين لازمها ديما نحطوها في الماء قبل ما نستعملوها ب10 دقائق، نحطوها في ماء بارد باش تطرى ونجموا من بعد ندخلوها في سائل يبدا سخون شويه مش سخون ياسر، يجم يكون تياد به. دونك ناخذوا هذا نحطوها في الماء. دونك ناخذ ماء بارد نحط فيه الجيلاتين. توا رجعنا بعد 10 دقائق. كيما شفتوا الجيلاتين نتاعنا شرب داك الماء الكل. توا لازمنا نعصروها مليح قبل ما نستعملوها. نحطوها في السيرو نتاع السكر نتاعنا، نعصروها مليح الماء ونرميوها في السيرو نتاع السكر الدافي. حركوها حتى لين كلها كيسة مذوب. توا نتعداو للفونساج نتاع التارت. توا خرجنا البات نتاعنا من الفريجيدير من الكونجيلاتور اكزاكتومون كيما تشوفوا يبسط شويه، وهذا باش يساعدنا اللي احنا نجم نحلوها بلو فاسيلمون. نستحقوا شويه فرينه، ديما نحطوا شويه فرينه بحذنا نحطوها على التابي نتاعنا وعلى الغولو باتيسي نتاعي. تو كيما تنجموا تشوفوا لازم نحلوا التارت نتاعنا، البات نتاع التارت نتاعنا على الاقل هي هو السيرك نتاعي 20 سنتيمتر، نزيدوه 2 سنتيمتر باش نجموا نعملوا الفونساج نتاعو. لا نورمالمون اوني بون. لا تكنيك اللي انا باش نعملها اني باش ندور البات نتاعي على الغولو باتيسي نتاعي
ونقرب فلون دو تارت ونحطه عليه. فوالا نبداو الفونساج نتاعنا. ندخلو الفريجيدير في سخانة تبرد ومن بعد نكملوها. تو باش تعداو لمرحلة تحضير لاباغي نتاع الفلون باتيسي، وباش نبداو بأول حاجة نسخنو. هوني عندنا كمية حليب، وهوني الحليب لازم يكون كامل الدسم. دونك لي اونتيي نصبوه ونزيدو عليه الفانيليا. كان عندكم دي كوز دو فاني سا توب، تحط الكوز دو فاني نتاعك في وسط الحليب. وكان ما عندكش تنجم تاخذ سوا لي غران نتاع لي فاني كما انا عندي هنا شايحين، وتنجم تزيد عليهم شويه اغوم دو فاني كان تحب النكهه نتاع الفانيليا تكون اقوى. شعلوا عليهم مادام الحليب نتاعنا يسخن. نبداو نحضروا العظمه ونزيدو نبيضوا معها السكر. نزيدو عليهم الشاي. نزيدو الزبدة هكا الحليب قاعد نسخنو فيه تذوب. الزبدة نتاعنا ذابت. شوف شنو نعملو تو، ناخدو لو ان تيير نتاع الحليب فوالا ونحلو بيه في ساعة فوالا، ونصبو الكل نرجعوه في الكاسرونة. وتوا تبدا عمليه التحريك. ملازمناش نوقفوا على التحريك هوني. خرجوا التخت نتاعنا من الفريجيدير. التارت بتاعنا كما تنجموا تشوفوا توا بردت. نجمو نبداو نسولها هكا الزيت. ناخدو اون بتيت سباتول ونوزعو لاباغي نتاع الفرن نتاعنا. الفور نتاعنا لازم يكون سخون على 180 درجة، وندخلو التخت نتاعنا لمدة 35-40 دقيقة. نشوفوكم بعد عملية الطهي. هايا لو فلون باتيسي نتاعنا حضر. توا ناخدو هكا الناباج نوتر نتاعنا. بون كان برد نسخنوه فوالا. بيان سور الساخن كي جيت استعملته حطيت له شويه زبده، مي يكونش جويده ياسر باش ما يسقناش. ان شاء الله الروسيت تكون عجبتكم، وان شاء الله تجربوها في الدار. كما قلت لكم المقادير نتاع المكونات استعملناها الكل باش تلقاوها في صندوق الوصف. بسلامه ان شاء الله في وصفه جديده عن قريب ان شاء الله.